तशरीफ लाएंगे मुसाहिब नंबर 38 और अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नज़्ज़ल अलैकल किताब बिल हक़्क़ि मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि व अनज़ल तौरात वल इंजील मिन क़ब्लु हुदल लिन्नासि व अनज़लल फ़ुरक़ान इन्नल लज़ीन कफ़रू बिआयातिल्लाहि लहुम अज़ाबुन शदीद वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ू इंतिक़ाम इन्नल्लाहा ला यख़फ़ा अलैहि शै'उन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अर्हाम कैफ़ यशा ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम हुवल्लज़ी यंज़ल अलैकल किताब मिन्हु आयातुन محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين जो सुभान अल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة
يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو آخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكنا لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى يبلغ المرجع البحرين حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. بس سؤال نمبر 3 رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس. هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنا لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله
إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين बस आतीकुम बिसुल्तान मीम साकिन का कौन सा कायदा है इदगाम शफवी बा का मखरज बयान दो नोटों की तरीका हिस्सा तशरीफ लाएंगे